هاي شلون وياها؟ البارحة عبرت، اليوم شلون؟ ما لنا علاقة، نقول له وهو يتصرف وياها. مالي خلق انا لهاي السوالف. بعدين هي ايش تعرف من طلعوها من السجن وجابوها يمي؟ ايش عندي هنا انا مفتحة فندق؟ تريد تقضيها دلال ونوم. عمه الظاهر هاي ثوله وما مفتهمه الموضوع، وحبالها هاي السوالف تمشي. كنا هالشكل. تتعلم شكه، تتعلم. شوفت عينك وين كنا وين صرنا. عمه انا اقول هاي خطيه وانتم المفهوميه، لو تحكين وياها هذا ذا دره راح يأذيها. اللي يجي من ايده الله يزيده، طبها مرض. انا مالي خلق لهاي السوالف. عيوني انا عبد المأمور، اهم شي راتبي ماشي وجيبي عمران، واللي تعاند هم يتصرفون وياها. بعدين تعال قل لي، يعني قعدتها بالسجن احسن لها والبهدله هاي؟ لو هنا تقعد يمي معززه مكرمة. هم صحيح عمه، بس يمكن البنية شريفه وما متعوده. سعد انا اعرف الشريفة من الساقطه كل الزين، بس هو الزمن ابن زنا.